السلام عليكم الاخوان، بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى من الجميع يكون بخير وعلى خير. كما كتشوفوا دابا دخلت انا اليوتيوب، وكما اي واحد ممكن يدخل اليوتيوب غادي يلقى واحد الدري مسكين كلشي كيدوي عليه، ايمن سينباي. المهم هاد الدري هذا راه كان يوتيوبرز، كان خدام على راسو، يعني كان ماشي مزيان لدرجة راه عنده شي تقريبا شي 2 مليون abonnés في يوتيوب. ولكن للاسف ظهر مؤخرا في واحد المدينة X، ما عرفناش شنو المدينة بالضبط، ولكن ظهر كيبين لينا انه مريض. كما كتشوفوا هانتوما قدامكم فيديوهات ديالو كاملين حاطينهم في يوتيوب، ها اللي كيبغي يطلع عليه، ها اللي كيبغي يطلع la chaîne عليه، ها اللي كيبغي، يعني كل واحد وكيفاش النية ديالو مع هاد السيد هذا مسكين. هانتوما نديرو هاد الفيديو هذا نيت، هاد الفيديو هذا كاين. جيب الكولا 20 بدا. Salut frères et sœurs. هانتوما هاد الفيديو هذا مسكين كيبين انه مريض وماشي لخاطرو، هادشي كامل اللي تيقول راه ماشي لخاطرو. وكما كتلاحظوا شوفوا هاي الطريقة باش كيدوي، الطريقة باش يعني باش تيتحرك يديه الى اخره. شوف كامل ولاد القحاب كاين حشيوشه شجرة الزقوم جايبه لكم من جهنم، غنشرع عليكم كاملين، غتوصلكم حتى لديوركم، كيفوها مزيان، ارتاحوا. شفتوا الاخوان، يعني كيهضر على واحد الشجرة سميتها شجرة الزقوم. المهم هو مسكين كيدوي، ولكن كيدوي بطريقة ماشي طبيعية. انا كنضحك عليكم داك ولد القحاب، باش تخرجوا بقاو نصرفقوا الزمن بوكم، ديروا عقلكم مزيان، ركزوا مزيان. نعطيكم واحد التصفيحه قراوه حتى هي معاه، ونعطيكم واحد الامنية، اللي بغى يدير شي امنية، الا بغى داك ولد القحبه ديك الزبره. وكنعتذر على هاد المصطلحات. المهم هذا السيد هذا راه كان ماشي مزيان بزاف في اليوتيوب، وكان من اليوتيوبرز اللي قدامين، يعني من اليوتيوبرز اللي كانوا يلا ظهروا في اليوتيوب ميديا، يعني كان من اليوتيوبرز اللي يلا بداو، يعني ايامات 2010، 2013، 2014، 2015، فهمتي؟ يعني كان هو في حالة صحية جيدة. في 2016، 2017 كان ظهر فيديوهات زوينين، كان كيهضر على الثقافة ديال المغرب، يعني التاريخ ديال المغرب إلى غير ذلك، وكان الفيديوهات ديالو كيضربوا الملايين يعني. ولكن مؤخرا مسكين يعني بدل عاوتاني المحتوى إلى محتوى ديني، وكان آخر فيديو حطو في la chaîne ديالو، يعني حيت la chaîne ديالو تقريبا راه مسح منها جميع الفيديوهات، يعني ما خلى فيها حتى فيديو. واخر فيديو حطو يعني محتوى ديني، وقال لهم بلي انه غادي يرجع محتوى اخر لمحتوى ديني، ولكن من تما ما بقاش رجع، يعني من تما ما بقاش بان، حتى بان في ديك المدينة وصوروا الدراري بانه مسكينه ماشي normal. غنحاول نبحثوا على la chaîne ديالو، نشوفوا la chaîne ديالو، نديرو recherche. على la chaîne، ها هي شتيها، ها la chaîne ديالو الاخوان، شتي فيها 2,840,000 abonnés. يلا مسكين مشى ضحية دابا، شتي ما فيها حتى فيديو، la chaîne ديالو كتسقل، هي ما فيها حتى فيديو. هادشي راه صراحة الله هادشي كيضر في القلب صراحة الله. وشوفوا دابا، شوفوا شحال من واحد داير la chaîne على سميتو، شوفوا شحال من واحد. كما شفت الاخوان دابا، شوف يعني كلشي كيهضر على السيد هذا، وكان اللي كيدوي عليه بنية حسنة، وكان اللي كيدوي عليه غير باش انه يطلع la chaîne. شوف شحال من واحد، كلشي كيدوي عليه، كلشي حاط فيديوهات ديالو. كان اللي مشى حاط فيديوهات ديالو قدامين، هزهم تيليشارجاهم وداير السمية ف la chaîne بسميتو حاطهم. يلا كلشي كيهضر على الحقيقة ديالو. كان مسكين دابا حسن العوان غير والديه، هذا هو مسكين اللي غادي يحسو بيه، هما اللي غادي يتضروا بزاف. اما الانسان والبشر ما عنده باش يفيدك صراحة الله. وكلشي دابا راه يعني كلشي اللي بغى يهضر عليه، بغى يهضر عليه غير على. على ال buzz ولا يطلع شي page ولا شي حاجة اخرى. هادشي اللي كاين. هانت راه كيضربوا مشاهدات بزاف، يعني ماشي غير. السلام عليكم، في هذا الفيديو هذا غادي نهضر لكم. كلشي كيهضر عليه. على ايمن سامباي، من افضل اليوتيوبر المغاربه، عنده واحد المحتوى مفيد جدا ورائع ومن المستوى الرفيع بدون مبالغه. كلشي كيهضر عليه. حتى هذا YouTubers، شوف اشنو قال عليه. YouTubers قديم حتى هو. كنا في الدرب تا سميتو دايز، تا كيقولوا لنا الدراري هذاك الدري ايمن سيمباي هادي، فهمتي، لقاو قالوا لقاو بلا حوايج هادي داروا هما. السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اكيد تكونوا كلكم شفتوا la vidéo اللي تبارطاجي البارح ديال ايمن. بغيت نقول لكم هذا من بين ال YouTubers القدامين اللي طلعوا معاه، فهمتوا؟ هذا هو اللي كانوا اول مرة دايرين واحد l'application كيديروا فيها اللايفات، من بينهم هذا ومن بينهم هذا الدري هذا ايمن المسكين اللي مريض دابا. جوج حوايج على هاد الدري. الحاجة الاولى، هاد الدري كنعرفو في البداية ديالو، تقريبا بدينا قد يمكن. المهم كانت واحد l'application سميتها لوبس، وكنت انا وفيصل فلوق. كما سمعتوا هاد l'application سميتها application لوكس، وهاد l'application كانوا كيدخلوا فيها ال YouTubers هادوك اللي يلا بداو في يوتيوب، من بينهم هاد احمد شروقات ومن بينهم فيصل فلوق، كنظن حتى هو كتعرفو. والدراري كاملين كنا كنديروا فيها اللايفات، وهو يبدا المحتوى ديال الجنون. وهادشي اللي كنشك فيه ان هاد الحالة ديالو مسكين نفسي. شتي، وهاد الدري مسكين راه الا جيتو للحقيقة ديالو، الحقيقة المرة انه راه كان كيدير فيديوهات ديال الجن، يعني كان مبدل المحتوى ديالو 3 المرات تقريبا ولا 4. كان في الاول، في الاصل في الاول كيدير محتوى ديال الجنون، يعني كان تيبغي يحضر الجنون الى غير ذلك، وكان كيدير دوك الفيديوهات ديال الخليح، كيدخل الديور اللي مهجورين ياك، يعني كيدخل ليهم بالليل 12 الليل 2 الليل، وكان كيصور دوك الفيديوهات. يعني صراحة الله هاد الانواع ديال الاشخاص اللي كيديروا بحال هاد الفيديوهات راه كتلقاهم ماشي normal، وكتلقاهم ماشي طبيعيين في العقل ديالهم، حيت راه ما كاينش شي واحد اللي يبغي انه يمشي يدخل شي دار مهجورة ويبقى يصور ولا يبقى يقول ديك شي حوايج ليست، يعني ما كايناش في هذا العالم ديالنا حنا، مشى واحد العالم بعيد علينا كل البعد. ربما من هذاك الفيديو اللي كان كيدير، وانا نخلي لكم واحد المقطع في اليوتيوب شي 5 سنين انني كنت ضد هذاك المحتوى وكان متقلق مني. هضرت طلعت مع فرحات وهضرنا على موضوع en général. قال لي فرحات شنو الموضوع اللي كيقول لك على الجنون؟ قلت له خويا غميق، يعني ماشي قصت انا واحد، اي واحد كيدير بحال ما هكا، هادشي اللي قلت، اما انا ما هضرت على حتى شي واحد. ومن بعد مسكين جا كتب ليا. كما سمعتوا راه في الاول هو كيدير دوك الفيديوهات ديال الجنون، وكان شحال من الاصدقاء ديالو بغى يجبدهم، يعني بغى يكونوا معاه في هاد المحتوى هذا. كاين بزاف اللي دابا مشهورين في فيسبوك، ودابا يلاه بانو يلاه كيهضروا عليه ودي. مهم نكمل لكم فيديو. وهضرت انا وياه وتسامحنا، عرفتي كيف باغي نوريكم les conversations في الواتساب في التليفون القديم وما لقيتهمش، حيت داك الدري زعما الله يعمرها دار. من بعد هو يحيد داك المحتوى كامل ديال الجنون ويدير واحد المحتوى زوين، ولا كيسافر ولا كيدير افلام وثائقية. يعني كما قلت لكم في الاول انه كان بدل المحتوى ديالو تقريبا شي 3 المرات، وكان بدل المحتوى ديال الجنون ودوك يعني دوك الخرجات اللي كيدير بالليل، بدل داكشي كامل ودار واحد المحتوى زوين صراحة الله، وكان كيضرب ليه الملايين ديال les vues. راه هو باش طلع la chaîne ديالو توصلت ل2 المليون، حيت راه 2 المليون ما سهلاش، راه قريبة 3 المليون دابا abonnés. يعني انسان اللي وصل لهاد العدد في المشتركين راه يعني محتوى راه بزاف. يعني كان كيحط فيديوهات ديال افلام وثائقية، افلام يعني تاريخية، افلام ديال المغرب، يعني افلام كتعلق بتاريخ المغرب en général، وكان كيسافر كيدير فلوغات، كيسافر لمدن اخرى. ولكن من بعد عاوتاني قرر انه يمسح كاع دوك الفيديوهات، مع العلم انه كان كيضربوا ليه مشاهدات، وبغى يدير محتوى جديد، محتوى ديني، ولكن للاسف من تما غبر، ومن تما من بعد من اللي بان مسكين مريض. محتوى واعر كان كيضرب عليه الملايين الصراحة. من بعد هو يمسح كلشي في la chaîne ديالو ويدير واحد جوج فيديوهات، اخر فيديوهات شفتهم ديال الدين، كيهضر على شي حاجة عندها علاقة بالدين. صافي من بعد غبر واحد الغبرة ما عرفتش. قلت يمكن راه بنادم فاش كيعيا من هاد السوشيال ميديا كيتبع واحد الطريق اللي الصراحة هي اللي غادي. كما قلت لكم، يعني مسكين من بعد دوك الفيديوهات اللي مسح غبر، يعني ما بقاش بان. دوم لينا في الاخر. من بعد كنتفاجئ بواحد la vidéo اللي تبارطاج البارح، تكونوا كلكم شفتوه، والدراري اللي صوروا la vidéo سمعوا، انا نخلي لكم ال vocal اشنو قالوا لي. هذه ال conversation خديت الاذن ديالهم باش نبارطاجها، قالوا لي هاي التصويره اللي كانوا معاه فيها. سمعوا ال vocal. السلام اخويا. اخويا راه كاع كنا كنعرفو كيدير داك المحتوى ديال الجنون وداك. دابا هادو اللي صوروا ما كان اللي كيضحك عليه وكان اللي كيصوروا بصورة، يعني كما قلت لكم، يعني ماشي كلشي اللي تيهضر عليه وكان ماشي كلشي اللي تيتقال عليه راه حقيقة. يعني الحقيقة ديالو والحقيقة ديال المرض ديالو باقي لحد الآن ما معروفاش. اللي نقول لكم هو أنه الوحيدين هو العائلة ديالو، هما اللي غادي يعرفوا يعني الحقيقة والمشكل فين كاين وعلاش مرض هاد السيد هذا مسكين. ومن هاد المنبر كنقول لكم دعيو معاه مسكين، الله يجيب ليه الشفاء، الله يعاونو، الله يصبرو عائلته. هما مساكن اللي غادي يتضروا بزاف من هاد المشكل اللي وقع لخونا ايمن. ايوا من هنا تنقول لكم تهلاو حتى الفيديو الجديد ان شاء الله. يلا الله يعاونكم.